حتى تتفوري التفويره الاولى، عاد كديريه كتفوري عليه التفويره الاخرى باش كتجي المرقه مدغمره وكتجي المرقه ديال الكسكسو كتحمق. وجربوها وان شاء الله يعجبكم الحال، وجمعه مباركه. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ها الكسكسو اللي قدمت لكم قبيلة، قدمت لكم المقادير وقدمت لكم شنو عملت فيه. دابا ها هو كيمشي مع اللبينه. ها اللبينه تيمشي هاد القصيعه. الافراد 4 الناس، نص كيلو ديال الكسكسو، وكل واحد تيدير على قد الاستطاعة ديالو. وها هو دابا سكيناه، تاكلوه بالصحة والهنا. وهذا الشيء اللي قسم الله. وها المريقه ها هي درتها هنايا. كاين اللي ما كيبغيش الطعام فيه المرقه بزاف. وبالصحه وبصحتكم وبراحتكم.